السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين بخير وعلى خير. كنتمنىكم دائما تكونوا في احسن الاحوال. البنات جيت اليوم بغا نشارك معكم واحد السيرو اولا مشروب للاطفال. المهم هو للكبار والصغار، زوين زوين بزاف البنات. مع هاد البرد وهاد الجو اللي مبدل دابايا، الوليدات ديالنا تيضربهم البرد وكيكحوا، كيكون صدرهم عامر، كيتخنقوا بالليل بهذيك الكحه، ما كيكونوش ناعسين مرتاحين نهائيا. المهم البنات، انا بصراحه من شحال هذه، مني ولدي عنده دابا 8 سنين، مني كانت عنده عام ونص، كنت كنعطيه هذا المشروب هذا اولا هذا السيرو اللي هو بروسبان. زوينه البنات، زوين زوين بزاف. راه هو ها انتم كما كتشوفوا معايا، شراب لمعالجة السعال، خلاصة الأوراق اللبلاب المجففة أو ما كنعرفوه بالكاليسوس. هانتوما راه خالي من السكر، خالي من الكحول، وخالي من الملونات، للبالغين والأطفال. غزال البنات، غزال يعني، وانتم كتعرفوا المفعول ولا المواد الزوينين اللي كاينين في هذا السيروت الكاليتوس. عرفتي؟ غزال غزال البنات، غزال الصدر ملي تيكون عامر او الكحبه عامره ولا ناشفه، زوين بزاف ليها. بصراحه السيرو البنات كيفاش انا عرفتو، كان ولدي ضربو البرد وكيكح، شريت لي جوج سيرويات من الفرماسي بلا طبيب، ما داروا ليه والو. قلت شنو غندير؟ ديتو غير سبيطار الحومه. والله الا بحال الطبيب الله يرحم ليه الوالدين في هذا النهار، دار على شي ترحم. عطاني هذا السيرو بروسبان، قال لي هادوك كنت كنمشي للفرماسي. المهم اغلبيه الناس كنمشيو للفرماسي فاش كضرنا شي حاجه ولا وليداتنا كنمشيو للفرماسي وكناخذوا الدواء، يعني بلا ما كنحتاجو نمشيو عند الطبيب. ولكن هاد السيرو هذا عطاه لي انا طبيب ديال الحومه، يعني سبيطاره المخزن اللي كيكون في الحومه. كما قلت لكم كان ضاربو البرد ولدي بزاف بزاف، وشريت ليه جوج سيروات من الفرماسي، ما داروا لي والو، ما قداو لي حتى حاجه. الكحه ديالو كان تيبقى يكح يكح حتى عينيه كيبداو يهبطوا بالدموع، وفي الليل ما كينعش، كيبات مخنق ما مرتاحش. صافي هو يعطيني هذا البروسبان، ما كيخطانيش دابا ان فوا يسالي كنمشي نجيب واحد اخر. زوين زوين بزاف بزاف الكحه. وحتى الكبار، والله الا انا شي مره لا حسيت براسي كحبت كنشرب منه معلقه كبيره، كنجي مزيان، خصوصا في الليل فاش بغيت نعسي، لان الفوائد ديال الكاليسوس راهم غزالين غزالين للصدر، زوينين بزاف للصحه كامله ماشي غير الصدر. المهم البنات، هاد السيرو مبقاش كيخطاني. الوليدات الصغار عطيهم جوج معالقات، بحال الرضاع عطيهم معلقه الصباح ومعلقه في الليل ملي يبغيو ينعسوا. والوليدات الكبار عطيهم 3 المعالقات. وانتيا حتى نتيا الا كان ضاربك البرد وكتكحي حتى نتيا شربي، لان كما شفتوا راه فيه الكبار والصغار والبالغين، يعني الوليدات الرضاع والاطفال والبالغين. زوينه البنات، قلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. كما شفتوا الجو تبدل وكاين البرد، والجو تبدل لينا على الوليدات. الصباح كنديهم المدرسه كيكونوا ناعسين في الفراش سخون، وكيخرجوا من الدار سخونه، كيمشيو للمدرسه كيضربهم هذاك البرد، يعني كيحسوا باقي الجو باقي ما ولفوش دابا على البرد بزاف. المهم البنات، هذا البروسبان ما يخطاكمش من الثلاجه، راه زوين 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 بزاف، والثمن ديالو زعما مناسب. والاهم ان كلشي يشربها. هو البنات شوفوا شحال بقى فيه. انا يلا شريته دابا تقريبا 2 سيمانات. كما قلت لكم ولدي الصغير ما تينعش ليا بالكحه، شريته 2 سيمانات. الاول اللي كان عندي في الثلاجه ديال هذاك العام بقى فيه واحد شويه، رميته ومشيت شريت واحد جديد. يعني انا ما كنمشيش للطبيب على الكحه، ما نكذب عليكم البنات، ما كنمشيش للطبيب، يعني كناخذ هذا البروسبان من الفرماسي بلا ما كنحتاج نمشي للطبيب. كما قلت لكم اصلا هو خرجوا لي طبيب ديال سبيطار الحومه اولا سبيطار اللي تيكون في الحومه. وها هي البنات، البنات ها هي سميتو، كلشي مكتوب هنايا، كلشي مكتوب هنايا، دواعي الاستعمال، شكون اللي ياخذ وشكون اللي ما ياخذوش. يعني زوين زوين بزاف البنات. وكما شفتوا راه الاطفال من 6 حتى 9 سنوات، والبالغين. ها انتم البنات الكبار والاطفال اكبر من 10 سنوات ياخذوا جوج معلقات صغيره، جوج معلقات صغار، ياك 3 المرات في النهار. كما قلت لكم اذا الزم الامر يمكن لك تزيدي ليه معلقه حتى لا صرتي فيه الكحه زعما بزاف. والاطفال من 6 حتى ل 9 سنوات ياخذوا جوج معالق صغار 3 المرات في النهار. والاطفال من سنه، الرضع زعما من سنه حتى ل5 سنوات ياخذوا معلقه صغيره حتى 3 المرات في اليوم. كما قلت لكم المعلقات الصغار لا بد للوليدات الكبار اللي ياخذوا معلقه كبيره كما قلت لكم. ومن الاحسن حتى ياكل باش هذاك السيرو يبقى عاطي المفعول ديالو في الصدر ديالو. وفي الليل نوصيكم انكم تعطيوهم هذا السيرو في الليل فاش تكون فيهم كحه.
كيخوى ليه الصدر، كيرتاح، كينعس مرتاح، كيحس براسو. بعدا المهم ما كيبقاوش معذبين في النعاس. سوا الاخوات، لان الوليدات ديالنا الكحه ما كتخليهمش ينعسوا، الصدر ديالهم تيعيا صافي كيبقاو يكحوا مساكن تيصبحوا مهلوكين. المهم البنات، انا قلت علاش لا ما نشاركش معكم هذا السيرو هذا، لانني انا جربته دابا راه 3 سنين وانا كنستعمله. يعني غير كيوصل وقت البرد، هذاك القريعه اللي كانت عندي في الثلاجه من هذاك العام بقى فيها غير شويه، رميتها صراحه، بقى فيها شويه حد هنايا هكا، بقى فيها هكاك شي 2 معالق ولا 3، رميتهم مشيت شريت هذا فاش مرض ليا ولدي بالكحه هاد الايامات صافي. ولكن الحمد لله شربتو ليه 48 ساعه، قولي كاع يومين الوليد ديالك كيبدا يبان لك التحسن. يعني الا كان كيكح بزاف، يومين تبعي ليه، عطيه 3 المرات في النهار حتى الربعه. الا كان كيكح بزاف يعني صافي حسيتي به مزير مزيان، الصدر ديالو مزير بزاف وموقف، عطيه 4 المعالق وخليه ينعس. وخصوصا في الليل البنات كما قلت لكم ملي يبغيو ينعسوا الوليدات ديالكم عطيهم معلقه. الحمد لله انا عطيتو ليهم بجوج، شريتو ولدي الكبير كيكح والصغير كيكح، عطيتو ليهم بجوج الحمد لله. يومين ما بقى حتى شي واحد فيهم تيكح، حتى انا حسيت براسي كحيت شربت منه معلقه. المهم البنات بغيت نشاركو معاكم، وبارطاجيو الفيديو مع الصحابات ديالكم، مع الخواتات ديالكم، مع الجيران ديالكم، الاصدقاء ديالكم، باش تعموا الفائده ويعرفوا الناس هذا السيرو ديال الكاليتوس راه زوين وصحي للوليدات، ويشربوه كلشي. يعني سيرو واحد تحطيه غتشربي، يشربوا منه الرضع ويشربوا منه البالغين والاطفال، يعني كلشي غيشرب منه. بارطاجيو كما قلت لكم، والى عجبكم الفيديو ما تنسونيش بلايك وفعلوا الجرس باش ان شاء الله دائما يوصلكم الفيديوهات جداد. ويا ربي اللي مريضين اللي وليداتو الله يشافيهم ليه ان شاء الله يا ربي. وفي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.